السلام عليكم. أهلا بكم في درس جديد من دورة تعلم الجي اس من البداية للاحتراف على قناة جي اس زون. موضوعنا النهاردة يكون على واحد من أهم عناصر الخريطة وهو اتجاه الشمال، وهنعرف مع بعض ليه لازم نحط اتجاه الشمال على الخريطة عندي. في الحقيقة في كذا نوع من اتجاهات الشمال، ولكن أهم نوعين عندي اللي هنستخدمهم في الخرائط هو اتجاه الشمال الحقيقي واتجاه الشمال المغناطيسي. اتجاه الشمال الحقيقي أو الجغرافي هو عبارة عن الخط الواصل بين أي نقطة على سطح الأرض ونقطة القطب الشمالي، أو الخط الواصل إلى النجم القطبي. يعني إيه؟ يعني أنا لو عندي الكرة الأرضية بهذا الشكل وعندي ده نقطة على الخريطة، فاتجاه الشمال للنقطة ديت هيكون بالشكل دوت. ولو عندي موقع في المكان دوت، اتجاه الشمال للنقطة ديت أو للموقع دوت هيكون الاتجاه دوت. وكذلك هنا اتجاه الشمال هيكون هنا. ليه؟ دي نقطة القطب الشمالي. إذا اتجاه الشمال الحقيقي أو الجغرافي بيتماشى أو بينطبق دائما مع خطوط الطول، يعني خطوط الطول بتحدد لي الاتجاهات عندي. اتجاه الشمال الحقيقي هو اتجاه ثابت لا يتغير بمرور الوقت. ازاي اقدر احدد اتجاه الشمال الحقيقي عندي؟ في طريقتين اقدر احدد بيهم الاتجاه الشمالي. الطريقة الأولانية نهارا عن طريق الشمس، وبتبقى عن ظل العصا، وبيتم قياس الاتجاه قبل وقت الزوال. الطريقة التانية بتبقى ليلا وعن طريق تحديد موقع النجم القطبي، والطريقة ديت بتكون لسكان نصف الكرة الشمالي فقط. طيب اتجاه الشمال الحقيقي ده كيف يوضع على الخرائط؟ يمكن أن يوضع اتجاه الشمال الحقيقي أو الجغرافي بهذا الشكل اللي قدامنا، عبارة عن اتجاه الشمال بهذا الشكل، وفي نهايته نجمة تشير إلى نجم القطب. نيجي لاتجاه الشمال المغناطيسي. اتجاه الشمال المغناطيسي هو الخط الواصل بين أي نقطة على سطح الكرة الأرضية ومركز الكتلة المغناطيسية الشمالية، أو القطب المغناطيسي الشمالي للأرض. طبعا احنا عارفين إن القشرة الأرضية هي عبارة عن مجموعة من الصخور. الصخور دي بتتكون من معادن، والمعادن بتتكون من عناصر، وإن الكرة الأرضية بتدور حول نفسها من الغرب إلى الشرق بسرعة تصل إلى 1667.67 كيلومتر في الساعة عند الاستواء، وبتقل كلما اتجهنا شمالا أو جنوبا. نتيجة الحركة ديت والعناصر المكونة للأرض، نشأ حوالين الكرة الأرضية مجال مغناطيسي، وبالتالي الكرة الأرضية عندي هتصبح وكأنها مغناطيس كبير له قطبين، قطب موجب وقطب سالب، زيه زي أي مغناطيس. القطبين دول أحدهم عند القطب الشمالي للأرض، والآخر عند القطب الجنوبي للأرض. وطبعا الكرة الأرضية كمغناطيس كبير بيؤثر وبيتأثر بالكواكب والنجوم وأي جسم موجود في الفضاء. وزي ما احنا عارفين إن الأرض بتدور حول الشمس في مسار بيضاوي، وإن في كواكب أخرى بتدور حوالين الأرض. أثناء سير الأرض في هذا المدار البيضاوي بتقترب وبتبتعد من كواكب، فبالتالي هيتأثر المجال المغناطيسي للأرض بمجالات مغناطيسية أخرى، وبالتالي لن يكون موقع هذا القطب الشمالي المغناطيسي ثابت، ولكنه سوف يتحرك يمينا أو يسارا حول نقطة القطب لحد ما تأثير الكواكب التانية ديت يزول عن كوكب الأرض. وبالتالي سوف نجد إن اتجاه الشمال المغناطيسي غير ثابت ومتغير. يعني إيه متغير؟ يعني مش هينفع لو قسته النهاردة لقيته قيمة، وجيت السنة اللي جاية أو اللي بعدها أو اللي بعدها وقسته هلاقي القيمة مختلفة. فالشمال المغناطيسي إما أن يقع إلى الشرق من الشمال الحقيقي أو إلى الغرب منه، وهتحصل عندي زاوية بين الاتنين، الشمال الحقيقي والشمال المغناطيسي. الزاوية ديت بتسمى بزاوية الاختلاف المغناطيسي. الزاوية ديت ليها مقدار وليها اتجاه وليها نسبة تغير سنوي أو معدل تغير سنوي. طيب الشمال الحقيقي دوت بحدده عن طريق إيه؟ بيحدد الشمال المغناطيسي عن طريق البوصلة المغناطيسية. طيب سهم الشمال اللي موجود على الخريطة ده بيشير إلى إيه؟ إلى الشمال الحقيقي ولا الشمال المغناطيسي ولا أنهي شمال بالظبط؟ في شمال اتفقوا عليه صناع الخرايط إن هو يبقى على الخريطة لا بيشير للشمال الحقيقي ولا الشمال المغناطيسي، هو شمال خاص بالخرايط فقط. اتجاه الشمال الخرايطي ده بيساعدني إن أنا أقرأ الخريطة بشكل صحيح، مثلا إن أنا ما كنتش ماسكها بالمقلوب، وبيساعدني إن أنا أحدد المواقع والاتجاهات على الخريطة. طيب، وبرامج الجي اس بتوفر لي إمكانية إن أنا أختار بين الشمال الحقيقي والشمال المغناطيسي،
والشمال الخرائطي عند إنشاء الخريطة. طيب لما نيجي نعمل خريطة بالجي اس المفروض نختار من أنهي اتجاه شمال؟ ده بيتوقف على استخدام الخريطة. فلو أنا هستخدم الخريطة في الملاحة البحرية مثلا، لو أنا سايق سفينة في البحر وهستخدم الخريطة، فلازم الخريطة توجهني للاتجاه المغناطيسي الصحيح، عشان أنا معايا بوصلة ومش شايف أي معالم للأرض. ففي الحالة ديت أنا هوجه البوصلة على اتجاه الشمال المغناطيسي اللي موجود على الخريطة، فهعرف اتجاه الشمال بتاعي كويس. ولو أنا عايز اتجاه الشمال على الخريطة يدوبك يحدد لي بس مواقع الأماكن وأعرف أقرأ الخريطة بشكل كويس، يبقى هستخدم اتجاه الشمال الخرائطي. فاتجاه الشمال من أهم عناصر الخريطة، ولا تصح الخريطة بدون اتجاه الشمال. بس وبكده نكون وصلنا لنهاية درسنا، أشوفكم في الدرس اللي جاي.